كل إنسان عنده مشاكل خاصة، كل إنسان عنده جروح دافنها عن المجتمع ما يوريها الناس، حتى لو ابتسم، حتى لو أظهر وجه غير وجهها الحقيقي. أضحك وأنا اللي حالتي ما تسر، وأبلع مع المرة على الريق، حلتيت تاخذني الضيقة من البيت برا، وإلى طلعت أرضى على ضيقة البيت. عجيب يا وقت علي تجرى، بك العزيز ودق طبله لبل فيت، ما عاد بضلع وتحت انتذرى، ومن ينزل الوادي جنون وعفاريت. يا أخي بمشي وش له وتحرى، دام النتائج نفسها ان رحت وان جيت. الشيخ بالمحراب درس وقرى، وفي باحة المسجد ضحك للطواغيت، صبط النبي من الدود وجهه تهرى، ولا كرم وبالدفن راسه وهو ميت. لليل للصبح براحة ولا الليل سرى، كذا كذا حالي انا اصبحت وامسيت. قالوا جبرك المر، قلت امره كالمستجير منظمة بفاير الزيت. يا المترف اللي بشارع الحي مرة، لها الأماني عكس ما أنا تمنيت. العود الأخضر من خضاره تعرى، وصدر السما مليان حزن وتناهيت. أذكر زمان فاتني وأتطرى، وإن مرت الذكرى على البال غنيت. لو إن جرح الشوق نزفه يورى، عندي استشاري الطب يمكن تداويت. يلا سلامة قلبك الله يطول وكلك. يعني.